صار في update، تلبست وتشيكت لانه طالعين هلا رح نتعشى. وين الجلال؟ الجلال ما شفته اليوم. الجلال جاهز. الجلال ما شفته اليوم ابدا. الجلال جاهز، هو في اتم اناقته. وأنا كمان. وشياكته. ما لبسك شاء حلو الله. بس ها؟ انت لبسك حلو. والله لبسك كثير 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 عجبني. انت لبسك كثير عجبني. قولي والله. والله. والله؟ يعني تقيميني 10؟ ايه. انت 12. يو. والله العظيم لبسك كثير حلو يا جماعة، بس انا يعني انه so متألقين ومتأنقين. لا بأس. متألقين بس أنا لوين ومتأنقين. لوين رايح انا؟ لوين رايحين؟ ما بعرف. انت جاي معي. رايحين انا وجلال، طالعين نتعشى مع اوسي وحماتي نشيط حياتي وابوه وأمه لأوسي. وعمه وخالته. نشيط وسوزي. so هذا هو ال outfit لليوم، هيك nice. نحن على الطريق، هون جيجي، هون سوزي، قلت لك احلى سوزي كالعادة. بالعالم. سوزي طلع لها فيديو على التيك توك وهي انحرقت بال lip gloss. سوزانا، انت شلون حرقتي من ال lip gloss؟ ما خبر، اعطتني اياه قالت لي خي جربيه، ايش بعرفني. قالت لك جربيه وحطيتيه. طب قولي لنا انك انحرقتي، ليه طلعتي ساكته؟ خالتي حطت lip gloss، هدول اللي بيعملوا lip plump، قام انحرقت بالفيديو ونحن مو منتبهين، وهي ورا عم تعمل هيك يا حرام. اليوم كمان غير هيك صورنا فيديو عند نارين، بكيناها لسوزي. واليوم بكيت سوزي على الفيديو. سوزي عم تتعذب معنا كثير، بس سوزي هي المفضلة عندنا. ماما بنحبها number سوزي 2 كتير. سوزي. المهم رايحين هلا على الطريق، فكمان كنت عم اشوف انه نزل الفيديو تبع الاسئله والاجوبه، so لبين ما نوصل نحن روحوا انتم شوفوه وقولوا لنا شو رايكم فيه.